السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش كتصدقوا ان هاد ال cake au chocolat اللي كيبان لكم ما فيه لا سكر لا دقيق لا زيت؟ اذا كنتو كتقلبوا على شي كيك اللي هو صحي ساهل وزوين وفي 5 دقائق، فاكيد هاد الوصفة غادي تعجبكم، ما غاديش تشبعوا منها. وغير بالتفاح والبيض والكاكاو كيجي رطب وبنين بزاف. باش نحضروا الوصفة ديالنا غادي نحتاجو جوج تفاحات كبار ولا موسطين، زوج البيضات، حيت انا درت هنا ثلاثه، ديروا غير زوج البيضات، قبصه الملح، خمارة وحده، شوية د الخل باش تفاعل الخماره، وثلاثة المعالق ديال الكاكاو. كنطحنوا الكل في blender ولا hachoir ولا في اي طحان عندكم حتى كنتحصلوا على هذا القوام هذا. غادي نجيبوا واحد ال moule صغير على هذا اللي غادي ندهنوه بشوية ديال زيت الزيتون، ولا ماشي مشكل تقدروا ما تدهنوهش، ونخويو فيه الخليط ديالنا. كاضافه تقدروا ديروا اللي بغيتو، انا زينته بال chocolat noir cacao 85%. كندخلوه الفران، كنتحصلوا على هذه النتيجه، وشوفوا كي كيجي هشيش و moelleux ورائع. ديروه في واحد ال moule صغير على هذا، حيتاش انا هذا ال moule جاني كبير على القوام اللي كان عندي، بصح واخا هكاك النتيجة جات خيال. كيك خفيف وتاكلوه بلا احساس بالذنب، وتقدروا تاكلوا كاع هاد la quantité. الا عجبتكم الوصفة شاركوها مع اللي عزيز عليكم، وبالصحه والراحه.